الكونغر. الكونغر يحمل مولوده داخل كيس في مقدمة جسده. الزرافة. الزرافة هي أطول حيوانات الغابة. الفيل. الفيل هو أكبر الحيوانات على وجه الأرض. الأسد. الأسد حيوان قوي ومفترس، لذلك يعتبر الأسد ملك الغابة. البقرة. البقرة تنتج اللبن الطازج كل يوم. الخروف. جسم الخروف مغطى بالصوف، ويستخدم الصوف في إنتاج الملابس. الديناصور. كانت الديناصورات أقدم وأشرس الحيوانات على وجه الأرض، لكنها انقرضت منذ ملايين السنين. النمر. النمور حيوانات مفترسة وسريعة. معظم حيوانات الغابة تخاف من النمور.
القرد. القرود حيوانات شقية تحب الموز وتجيد القفز فوق الأشجار.